Bonjour à tous, j'espère que vous allez tous bien. في هذا الفيديو راح نفيدكم بأهم المعلومات حول تخصص علوم التربية الموجه للتعليم، لأنه في التعليقات كاين هناك أسئلة حول هذا التخصص وعن فرص العمل اللي فيه بعد التخرج. إذا نزولا عند رغبتكم راح نجاوب على هذا السؤال. الجواب إذن هو عندي راح نزيح كل الغموض حول هذا الفرع الجامعي التربوي الرائع من حيث دراسته في الجامعة، وأيضا عن فرص العمل فيه، وحتى عن الراتب الشهري في مؤسسات التوظيف. ولكن قبل البدء عليكم بالاشتراك في القناة حتى تصلكم فيديوهات جديدة. إذا تخصص علوم التربية هو فرع من شعبة علم النفس، بعد حصولك إذن على شهادة البكالوريا بمعدل 9 فما فوق 10 11 فما فوق حسب الترتيب، تختار شعبة علم النفس وتقرأها في الجامعة. راح تدرس إذا سنة أولى جذع مشترك علم النفس، وفي السنة الثانية راح تتفرع إلى تخصص علوم التربية حسب رغبتك بطبيعة الحال. وكاين اللي يختار في السنة الثانية فروع أخرى متفرعة، مثلا علم النفس العيادي أو أورتوفونيا أو عمل وتنظيم. لكن موضوعنا في هذا الفيديو هو حول تخصص أو فرع علوم التربية. إذا دراسة علوم التربية في الجامعة تخصص رائع جدا. راح تدرس كل ما يتعلق بالتلميذ وعملية التدريس والتكيف مع الوسط التربوي وعلاقة التلميذ مع المعلمين. المهم أنك راح تتعمق في الميدان التربوي المتعلق بالتلميذ والإرشاد والتوجيه المدرسي، كل هذا إذن عن مجال التربية والتعليم. وباش نوضح أكثر هذا التخصص، إذا تخصص علوم التربية يوجد فقط في علم النفس، أو هو متفرع من شعبة علم النفس، بالرغم أنه في علم الاجتماع هناك فرع علم الاجتماع التربوي يقرأه في السنة الثانية أيضا في علم الاجتماع كتخصص، لكن هو مختلف عن تخصص علوم التربية في علم النفس، لأن علم الاجتماع التربوي هو يركز على المجتمع وسلوكه، على خلاف علوم التربية هو تخصص يركز على التلميذ والتدريس. لذلك فإن لذلك فإن مجال العمل بعد التخرج راح تصبح أستاذ في المدرسة الابتدائية بعد مشاركتك في مسابقة التوظيف بطبيعة الحال للأساتذة أو لأساتذة الطور الابتدائي. هذا عن مجال التعليم. أما في الإدارة راح تخدم مستشار توجيه بعد اجتيازك مسابقة لمستشاري التوجيه، تخدم إذن في مديرية التربية وتتركز مهامك كمستشار توجيه في معرفة المسار الدراسي للتلميذ وميولاته وسلوكه. وكذا أيضا تتركز المهمة تاعك كمستشار توجيه في الإعلام المدرسي من خلال تجديد الوثائق المدرسية لفائدة التلميذ، خاصة تلامذة البكالوريا بتوجيههم لمسالك الدراسات العليا، وكذا تلامذة المتوسط لتوجيههم للطور الثانوي. وأيضا تتركز المهمة تاعك كمستشار توجيه دائما أنك تقوم بالتقويم التربوي الخاص بتنظيم الامتحانات الموحدة إلى غير ذلك. أما عن الراتب الشهري، فإن كنت في التعليم أو في سلك التعليم الابتدائي راح تتقاضى أجر شهري مقداره 31,000 إلى 32,000 دينار جزائري. وبالنسبة لمستشار التوجيه راح تتقاضى أجر الشهري مقداره 35,000 دينار جزائري. إلى هذا إذن كأجر مبدئي أو أجر قاعدي فقط. أما عن سنوات الدراسة، تدرس سنة أولى علم النفس جذع مشترك، وسنة تانية راح تختار التخصص علوم التربية. بهذه الطريقة تقرأ علوم التربية سنة تانية وسنة ثالثة، وسنتان للماستر، إذن ماستر 1 وماستر 2، وسنتان للدكتوراه أيضا. وإذا كنت من المجتهدين والطموحين فإنك سوف تصبح أستاذ جامعي محاضر بعد دراستك للدكتوراه.
وهذا راح يخليك تتقاضى أجر شهري قيمته 300 ألف دينار جزائري، بمعنى 30 مليون سنتيم في الشهر. فعليك إذن بالاجتهاد والمواظبة على الدراسة بحضور المحاضرات والأعمال الموجهة باش تفهم دروسك وتدي نقاط على الحضور والمشاركة في القسم أو قاعة المحاضرات، لأن المعدل الجيد عنده دور كبير في قبولك في الماستر وكذا تأهيلك للدكتوراه. وهذا أيضا بالنسبة للمسابقات، إذن مسابقات التوظيف بعد التخرج، فإن سلم التنقيط مبني على المعدل العالي. يعني أنك إذا كنت متحصل على معدل 13 مثلا، فإنك تربح بهذه الطريقة 4 نقاط في السلم. وإذا كنت متحصل ناجح، إذا الليسانس بمعدل 10 فقط، فإنك تنقط بنقطة واحدة فقط، في حين المتسابقين المتحصلين على معدلات لشهادة الليسانس بمعدل أكبر من المعدل تاعك، فالحظ راح يكون ليهم وما يكونش ليك. إذا يجب عليك بالاجتهاد باش تكون النتيجة مفرحة بعد التخرج. إذا كان هذا عن تخصص علوم التربية. هو في حقيقة الأمر ميدان رائع جدا موجه للطلبة اللي عندهم ميول شديد لسلك التعليم والعمل في الوسط التربوي. إذا فرص العمل فيه كبيرة جدا كما ذكرت فيما سبق. سوف ترون وتكتشفون بعد التخرج مباشرة أنكم في الطريق الصحيح، وقد اتخذتم القرار الحكيم الصائب في اختيار هذا التخصص. والأولوية في دراسة هذا التخصص الجامعي هي لشعبة آداب وفلسفة. أتمنى أنكم استفدتم من هذا الفيديو، فلا تنسوا الاشتراك في القناة حتى تصلكم فيديوهات جديدة، وحظ موفق للجميع.